السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زينب شانيل. كنتمنى من الله هذا الفيديو يلقاكم بألف خير. فبمناسبة اقتراب موسم الحج سنة 2023، فقلت علاش لا ما نجمعش معكم la valise ديال الحج بالنسبة للنساء، غير الاساسيات اللي غادي تحتاجوا تماك، يعني ما غاديش تكثروا عليكم الحوايج. وقبل ما نبدا هاد la vidéo هادي كنقول لكم الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة فما تردوش بالضغط على زر abonner وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد الفيديوهات، ونبداو على بركة الله. فاول حاجة اللي هي ضرورية هي انكم تكون الشنطة ديالكم معلمينها، كاتبين فيها السمية والكنية ومعلمينها، حبذا لو يكون شي emballage هكا مختلف ولا، ولكن راه ما شاء الله كثرة ديال les valises كيتخالطوا، حيت لا قدر الله تقدر يعني توضر ولا تالف لكم مع شي شخص اخر. من الاحسن تصوروها، او لا ضروري كنأكد عليها تصوروها وتخليوها عندكم باش كتبقى احتياط. الا وقع شي مشكل كتوريوهم الصورة ديال الشنطة ديالكم تلقاوها بسهولة. فاول حاجة نبداو بها هو واحد ال sac تيكون séparé على الشنطة، هذا تتهزوه معاكم. كاش كيكون في هذا ال sac؟ فيه قران، غنطلعوا معكم في الطائرة، فيه قران، فيه واحد كتاب ديال حسن المسلم او لا اذكار او اي حاجة. بما اننا حنا غاديين للتعبد غادي ندوزو الرحلة ديالنا من البداية ديالها وحنايا في ذكر الله والتعبد، لان ساعة ديال الطائرة الساعات ديالها طوال باش نوصلوا تماك، فمن الاحسن ديو معكم شي حاجة فحال هكا. ايضا واحد التيمومه او الحجرة باش تيمموا، والسبحه، ولا ما توفراتش تقدروا تسبحوا بالايدين ديالكم. ضروري تديو معكم خلاص ال passeport في هذاك ال sac، فلوس، المهم الضروري كيكون ديما معكم. الوريقات ديالكم اللي كتخافوا عليهم كيكونوا في هذاك ال sac. ومن الاحسن هذاك ال sac ما يكونش، هنا عندي هذا ال sac اللي وريتكم هكا بالسمطه طويلة، من الاحسن يكون sac à dos كيجي عملي وكيجي ساهل، ويعني كتديوه معكم في مكان كيكون شوية كبير هاز لكم كلشي، لان غادي تحتاجوه حتى في الحج. دابا غنبداو بالحقيبه la valise ديالنا. انا قسمتها على واحد ثلاثة ديال les trousses. ال trousse الاولى اش فيها؟ فيها الادوية و les compléments alimentaires. بالنسبة للادوية، اول حاجة نبدا بعداك ب les compléments alimentaires ولا الفيتامينات. فهنايا غتحتاجوا فيتامينات، كالسيبرونات او لا مغنيسيوم ولا سوبرادين، شي حاجة اللي كتعطي l'énergie. المهم اي فيتامين اللي كتحسوا به نتوما كيواكدكم، لان غادي العبادة وغادي شوية غادي يكون شوية الارهاق، لان ما كاينش النوم بزاف، ما كاين بزاف ديال الحاجات، فمن الاحسن ديو معكم فيتامينات. ايضا ادوية ديالكم، الناس اللي عندهم السكري، اللي عندهم امراض مزمنة، فراه كتكون déjà مديكلارين هادشي. ايضا كاينين حملات طبية، ولكن من الاحسن تديو معكم شي حاجة ديالكم، باراسيتامول، حرقكم راسكم، شي حاجة ديبانيو بها راسكم، وديو معكم حتى داك الاوكربون، راه زوين الناس اللي عندهم الانتفاخ كينفع بزاف. فهنا هذه la trousse كي قلت لكم راه كاينين حملات، كاين كلشي، ولكن ما فيها باس نديو شي حاجة ديالنا كتنفع. هادشي هاد الحويجات كينفع. la trousse الثانية فيها مستلزمات اخرى حتى هي النساء. اول حاجة هو المقص. فغادي تحتاجوا واحد المقص فاش يكون، يعني بالنسبة للرجال عندهم حلق الشعر والنساء عندهم كيقطعوا واحد الخصلة، فديو معكم مقيس يكون معكم. ايضا احنا تماك ما غاديش نعتنيو بالبشره اعتناء كامل وهذا، ولكن النساء ديو معكم واحد الفازلين للرجلين وكريم اليدين، لان اصلا الجو تماك حار، خاص ضروري تيتبدل عليكم المناخ، لا في الادوية لا في البشرة، فتيتبدل المناخ، كيمرض الانسان، كيجي زكام، كيجي بزاف ديال الحوايج، الله يشافينا ويعافينا. وفاش كتمشيو للجو كينشف la peau هذه، ديو معكم الكريم ديالكم الليلي، ما قل ودل، كريم ليلي و écran solaire. écran solaire كنوصي عليه ضروري تديو معكم l'écran ديالكم، حيت الحرارة راها مرتفعة، الشمس كتحرق الوجه، ديو معكم l'écran. ايضا عندنا في هاد la trousse هادي كاين stick déodorant. حاولوا تاخذوا شي واحد ما فيهش الريحة اولا ديروا الشبه. كاينين اللي ما فيهمش الريحة راه كيتباعوا في la pharmacie بشي 62 درهم بحال هكا فهاد les environs. كاين ديال iHerb، كاين ديال Forever، كاين بزاف ديال les marques. المهم انا عطيتكم غير امثلة وانتم لكم واسع النظر. وايضا مقص ديال الاظافر، هادشي كيكون ديما في la trousse ديالنا. هذه la trousse الثانية، وغادي ندوزو la trousse الثالثة، trousse toilette اللي ما غاديش نديو فيها كلشي. قبل من هادشي هنا كاين نظارات شمسية، نظارات شمسية مع l'écran solaire لان كي قلت لكم الشمس مفرطة، وايضا الشابو على حساب الشمس. فكاين اللي كيدير ال parapluie حتى هي لان الشمس قاصحة. فهادو ضروري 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 ما يكونوا معاكم، يعني ما تحاولوا ما تنساوهمش. وكي قلت لكم ندوزو ل trousse toilette. هاد la trousse فيها حوايج اللي قلال اللي غنحتاجو. راه في l'hôtel كيعطيوكم الشامبو، كيعطيوكم الصابون، كيعطيوكم كلشي، ولكن غديو معاكم dentifrice وال brosse à dents اللي كدير شي شامبو ما كتفرقوش تديه معاها. ما كنتي باش ما كان كتقضي خلي، راه كاين الشامبو في l'hôtel، كاين كلشي بلا ما تقلي، خلي باش ترجعي معاك les valises، تجيبي معاك هدايا للناس. هذا بالنسبة للناس اللي ما قادرينش يخلصوا الكيلويات. الصابون هو داير صابون كاين راه كيتعطى في الاخر، هذا صابون بالريحه ومشطه طبعا. ايضا تقدروا تديو معكم واحد ليبره وخيط باش تلاقى شي حاجة توقع شي تقطيعه ولا شي حاجة تلقاو باش ديبانيو. ديو معكم شي بوطه فيها ليباري، خيوطه وليباري، وديو معاكم واحد الحبل ومقابط ديال النشير، واحد الحبل ديال 5 دراهم ديو معاكم. كاين ناس هنا غادي نهضر على واحد النقطة، كاين ناس اللي الحمد لله ميسرة ليهم وعندهم غاديو معاهم بزاف ديال التبديلات اللي توسخات كيديروها في sachet حتى كيجيو يصبنوهم، تيقولك احنا غادي نتعبد ما غادينش نصبنوا، وهادو ميسر عليهم الله. وكاين ناس اللي شوية يعني غادي ما يمكنش يديو بزاف ديال الملابس، فما يديو معاهم القياس وديو معاهم حبل وهذا ومقيبطات باش ينشروا، راه كاين شكو دغيا. ايضا عندنا الصنداله ديال البلاستيك الوضوء. قبل من هادشي هنا كاين دايرة جوج البيجامات حتى ثلاثة اللي تقدروا تديو معاكم، تبديلات يكونوا خفافين، راه كاين الصاد كي قلت لكم باش تبدلوا بهم فقط، ما تكثروش عليكم قوة البيجامات. ديروا غير اللي ضروري كي قلت لكم ضروري، باش لا كنتو راجعين تجيبوا معكم ما زمزم، تجيبوا هذا تلقاو فين تحطوا داكشي. والفوطه كي قلت لكم حتى هي لا ما بغيتوش تديوها معكم ما تديو الفوطه هي الوجه، والفاط الاخرين راه كيعطيوهم لكم في l'hôtel بلا ما تعمروا بهم الشنطة، راه كيشدوا غير المساحة. وجلابه باش تمشيو باش تجيو، جلابه بيضة ديال الحج ديال blanc cassé ولا وفولارتها، وديو معكم واحد المجموعة ديال الفولارات اللي باش غادي تبدلوا تماك، تديو شي جلابه اخرى باش تدوروا حتى هي. هنا عباية للطواف، انا كنفضلها كعبايه simple ما تكونش كاع فيها لا les strass لا حتى شي حاجة ديال الطواف، وتكون يعني عملية ما فيها لا كمايم طوال لا جلايل، هذا يعني سهلة. ومن الاحسن لا كانوا فيها الجيوبه غتكون رائعة. المهم هاد العباية تقدروا تديو معكم عبايتكم من هنا، كتقدروا تاخذوها تماك، هذيك اصلا بلاصة ديال العبايات. عندنا ايضا صنداله ديال البلاستيك الوضوء، ديوها معكم حتى هي كتنفع. وبالنسبة للمشي تماك غتخصكم حذاء رياضي من الاحسن، ما كاين لا صنداله لا بلغه ما غاديش تقدروا عليهم، لان كاين شوية ديال المشي وكاين يعني مجهود. ديو معكم حذاء رياضي ويكون confortable هكايا اللي تلبسوه وتمشيو باريحية. هذا ما كان. بالنسبة للملابس الداخلية تقدروا تديو شحال ما بغيتو، ملابس داخلية ما كاين. يعني من الاحسن كيتبدلوا يوميا يوميا، يعني ديو معكم هذا الملابس ديالكم شوية بكثرة، راه ما كيشدوش l'espace. واحد الزيف ديال حياتي وتقاشر الطواف. فبالنسبه للتقاشر فمن الاحسن يعني الا كنتو غادي تكونوا فاش تكونوا بالحفا، يعني التقاشر من الاحسن يكونوا كحل على حسب ما كيبان فيهم حتى شي حاجة. فهاد الشيء ما كان بالنسبة لهاد الحقيبة هذه. هنا قلت لكم التقاشر يكونوا كحل. حاجة اخرى، ديو معكم واحد البواطه يكون فيها مكسرات، تكون ديما مرافقاكم هاد البواطه، مكسرات، تمر، زبيب، لوز هذا ولا فقيقصات، شي حاجة اللي سهلة ديو معكم. هاد الشيء هذا راه كاين فئة تما، كاينه ماكله موجودة، كلشي موجود، ولكن لا شي مرض راكم الجوع ولا كنتو على شي بلاصة بعيدة، داك ديما كيكون عندكم في ال cartable اللي في داركم كتكون داكشي مرافقكم. فبالنسبه كي قلت لكم cartable ال sac à dos غادي يكون فيه واقي الشمس، وتكون فيه النظارات الشمسية، تكون فيه واحد القريعه د الماء وواحد كلينيكس. هادشي كينفع وخلاص، سميتو تليفونكم وداكشي. فكنتمنى هذا الفيديو هذا يكون فيه افاده واستفادة، و كنتمنى لكم حج مبرور وسعي مشكور وذنب مغفور، والله يرزق كل مشتاق ومشتاقه زيارة هذا المكان هذا. وكنتمنى ما تنسوناش من صالح الدعاء ديالكم، وتقبل الله منكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.